ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده جايب لكم ملخص الحلقه الاولى من الموسم الثاني من مسلسل فيونا وكيك. الموسم الثاني بيبدا باسرد وهي بتعمل ملخص صغير كده للموسم الاول، بتحكي ازاي فيونا اتخلقت على يد بريزم وسيد الامنيات كنسخه بديله من فيل، وازاي العالم السحري بتاعها اتحول لمكان ممل، وازاي خرجت في رحله علشان تصلحه. بتحكي كمان عن لقاء من تاني بكيك، وانها انقذت عالمها من الكائن المعرف اللي اسمه سكار، وازاي بقت شخصيه مستقله عن فين وما بقتش نسخه منه. تاني كلامها بان فيونا عاشت في سعاده للابد، لكن في ارضه الامور ماشيه في اتجاه مختلف تماما. اميره الحلوى كانت بتسال عن فين وان محدش شافه بقاله فتره. سيمون قال لها ان اخر مره شافه فيها كان رايح عند ساحرات الصيد، وده خلى مارسيلين عينها تلمع من الفضول. قالت بنبره هزار انها ممكن تكلم الساحره، بس حتى مش معاها رقمها، وكل الناس عندهم نظريات بس محدش عارف فعلا ايه اللي بيحصل معاها فين. بعد كده الحلقه بتنتهي لعالم فيونا اللي بتصحى على صوت المنبه، والراديو مشغل اغنيه لدي جي فيلم حبيبها القديم. بتقفل الراديو وتقلب على قنوات التلفزيون وتبدا تستعد ليومها. على الناحيه التانيه من الشارع كيك قاعده في شقتها الجديده بيزعقوا لبعض من الشباك وهما بيخططوا للفطار. فيونا اقترحت يعملوا وافلز وسوسيس، لكن كيك كانت عايزه قهوه بس. المدينه لسه باينه متدمره شويه بعد هجوم الاسكار، ففيونا وكيك بيقضوا الصبح في انهم يساعدوا الناس ويعملوا شويه مشاوير. فيونا بتعدي على شغلها القديم في المحل، وهناك مديرها القديم بيهزر معاها وبيقول لها انها اخيرا بدات تشتغل بجد بعد ما اترفدت. بتاخد منه لمبات الزينه اللي كانت طلبتها وبتقول له انها المارشال، وبعدها تروح الكافيه تطبع بوسترات علشان تروح لجاري اللي فتح كافيه جديد اسمه ذا سويت سبوت. واثناء ما هما في الشارع طفل صغير يعرف كيك بيقول دي القطه السحريه، فكيك تستعرض مهاراتها وبتتحول لاشكال غريبه، وبعدها هما الاثنين بيضحكوا وبيكملوا طريقهم. فيونا قالت انها محتاجه تجيب كاكاو غامق، وفجاه كويني واحده من المديرين القدامى عند فيونا تظهر باتوبيسها وتبدا ترمي كلام سخيف، وبتقول لفيونا انها خسرانه وانها اترفدت بسببها. فيونا حاولت ترد بس كيك تدخل في النص قبل ما الموضوع يسخن ومشي، وبعدها راحوا محل التوابل وهناك ماران رحب بيهم. كيك كانت متحوله لشكل انيق شبه البني ادمين عشان تبان شيك قدامه. ماران اداهم حلويات كتير وقال انها احسن من الفئران، وبعدها توتر وقال بسرعه ان ما بقاش بياكل فئران اصلا. واثناء ما فيونا بتدور على كاكاو، واحده اسمها ليدي كارت وهي النسخه النسائيه من سير سلايدر خطفت شنطتها وجريت. فيونا ما سكتتش وجريت وراها، اخذت الشنطه ورجعتها ورمت المحفظه لكيك علشان تدفع الحساب. ولما خرجوا كيك لاحظت ان ماران كاتب رقم تليفونه على الايصال، فقعدت تضحك وكانت مكسوفه. بعدها على طول فيونا جالها مكالمه من سايمون، قال لها انه بيتمشى وحب يطمن عليها واتكلموا شويه عن الحياه، وقال لها ان كل حاجه تمام مع مارسيلين رغم انها بتعلي صوت الموسيقى بالليل. وقال كمان انه لسه حاسس بالحرج لما بيشوف اميره الحلوى بسبب عاده الخطف القديمه، وقال كمان انه هيبدا يدرس سحر في اكاديميه ويزر ارتس. فيونا قالت له انها فخوره بيه. وقبل ما يقفلوا المكالمه سيمون سال عن افتتاح كافيه جاري، فقالت له انه بكره، فهزر معاها وقال لها عندك صاحب ولا لا، وهي ضحكت. بعد كده فيونا وكيك خلصوا مشاورهم وودوا كل الحاجات اللي اشتروها للكافيه، وهناك لقوا جاري شغال مع مارشال وهانتر وهم بيجهزوا المكان. جاري بيخبز مخبوزاته ومارشال بيعزف على الجيتار وهانتر جايب ورق. فيونا جرحت ايدها بالغلط وهانتر ساعدها بلوت تنظف الجرح. الجو كان هادي ولطيف وهم بيعلقوا الزينه وبيظبطوا الترابيزات، وبالليل جاري جاب لهم مشروبات وقال ان حلمه اخيرا اتحقق، بقى عنده كافيه وبلكونه، واهم حاجه بقى عنده صحاب. وقال كمان ان فيونا بطله وصديقته المفضله، وقال انه بيحبها. الكل رفع الكوبايات كتحيه، بس في الوقت اللي كل حاجه فيه شكلها هادي في عالم فيونا ارضه كانت فوضى. سامي راح يزور ابوه وبيسيب عليه برتقاله، بس اسد خطفها وجري. الاسد ده طلع واحد من اللي بيعتنوا في فين اللي نايم في كهف وشكله نص ميت. الاسد عصر البرتقاله في بق فين، ولما السحله الحقيقيه وصلت ضربت سهم واكتشفت ان فين سايب الحيوانات تحتري بيه علشان مش قادر يتحرك، ولما قربت منه شافت جرح بشع في ظهره. بعدها في الكوب بتاعها السحره عملت مشروب سحري وصبته على نباتات لحد ما طلع ورد واديتها لفين، بس هو رجعها واضاف على كومه من الورد اللي رفضها قبل كده. ولما سالته اللي سممه تمتم بكلام عن انه كان بيقاتل دب، وقال اسم سيمون قبل ما يغمى عليه. في نفس الوقت سيمون في اكاديميه ويز ارتس بيعلم اول حصه سحر ليه، وبيهزر بنكت عن القطع الاثريه وبيسمي نفسه الملك الجديد السابق ومتصرف كأن حياته عاديه تماما. وفجاه طائر ضخم خبط في السقف ودخل وكان معاه الساحره وفين. كانت غاضبه جدا وطلبت اجابات. سيمون شرح لها ان فين اتسمم بعد ما انقذه من دب اخضر واترمى في حاجه اسمها قلب الغابه. الساحره قالت له خلي فين عايش وانسى كل اللي سمعه عن المكان ده، وطارت بعيد تاني. نرجع لعالم فيونا والجو يبدا يبقى مظلم شويه. فيونا نامت وحلمت انها في معركه ضخمه فوق برج عملاق مع كيك، حواليهم محاربين بيدافعوا عن نور غريب. وفجاه بتشوف راس جير المقطوعه بتنادي وبتطلب المساعده، وبعدين مارشال وهانتر وايس ومروان كلهم بيظهروا بنفس الشكل وبيطلبوا منها تنقذهم. بتحاول تراقب راس جاري بس بتكون راكبه بالعكس وكل حاجه بتنهار حواليها، وطائر مرعب من غير ريش بيزحف ناحيتهم. فيونا صحيت مفزوعه بتلاقي كوني واقفه فوقيهم تسخر منها وبتقول لها ان بقت صاحبه المكان دلوقتي، وطردت الكل من ذا سويت سبوت وقالت ان المكان كله بتاعها بسبب الايجار المتاخر. جاري اتكسر قلبه ومارشال اتعصب جدا، وفيونا بتحاول تلطف الجو ووعدتهم انها تصلح كل حاجه بطريقتها. وفي ارضه ساحره الصيد بتتبع ريحه الدب الاخضر العملاق وسط الغابه، ولما قربت من قلب الغابه فجاه الدب ظهر وراها. وهنا تخلص الحلقه على كده، واشوفكم الفيديو الجاي. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده جايب لكم ملخص الحلقه الثانيه من الموسم الثاني من مسلسل فيونا وكيك. قبل ما نبدا الفيديو ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناه، ويلا بينا نبدا تحليل الحلقه الثانيه. الحلقه بتبدا واحنا بنتعرف اكتر على قصه ساحره الصيد وبنشوفها
بنشوفها وهي بتتدرب تحت اشراف سبريت دري لحد ما اتقابلت رسميا في مجموعه الصحراء الخضر. بعد كده بنشوف فيونا واصحابها وهما بيفتحوا مكان اسمه ذا سويت سبوت علشان يحاولوا يرجعوا حاجات جاري. بعدها بنكتشف ان في ساحر هناك وهو في الحقيقه كايرو سافيون، واحد من الكائنات الكونيه اللي كان السكارب قابض عليها. نرجع بعدها لساحره الصيد اللي المفروض كانت تتهاجم من الدب، لكن المفاجاه ان الدب ده هو الساحره اللي كانت بتدربها في الاول، وبتبدا تصرخ فيها لانها قالت لفين سرهم، لان فين دخل جوه الادغال وعرف اللي مش المفروض يعرفه. بعدها بنشوف قتال جامد بينهم، الاتنين بيتحولوا لحيوانات مختلفه، وساحره الصيد بتنفذ حركات جامده وبتنتصر عليها. بعد المعركه ساحره الصيد بتحاول تاخد دم من الادغال علشان تعالج فيد، لكن فجاه بيبدا الدم يخرج بكميات كبيره والارض بتتشقق ويطلع غزال ضخم جدا مربوط بسلاسل من الارض. الغزال ده لما بيصرخ كل الصحراء الخضر التانيين بيحسوا بيه، وده معناه ان كل الصحراء عارفين ان ده هيحصل. الغزال بيبدا يلغي كل السحر الموجود، وبعدها بيتحول لبوابه ضخمه بتسحب كل السحر الموجود حواليه، وبتسحب ساحره الصيد معاه جوه البوابه، وبيظهر ان في سكين في جسمها، وبعدين السكينه دي بتنفجر وكمان بتنفجر معاها. بعدها بنشوف سايمون وهو بيقول لاميره الحلوى مارسيليت ان فين في خطر، والاميره بتقول له انها بعتت مساعده، لكن لما بيظهر جنود الموز كالعاده بيبقوا بدون فايده. بعد كده فيونا بتوصل لذا سويت سبوت ومعاها الدبابه من الموسم الاول وكمان فين الصغير، يعني واضح انه كان موجود معاهم طول الوقت، بس بيكتشفوا ان المكان بقى معروض للبيع في مزاد علني، فبدل ما يفجروه قرروا يشتروا المكان. بعدين بيجي مشهد حزين جدا، فين وساحره الصيد قاعدين سوا وهو بيقول لها بصراحه انه بيفكر في الموت، وده بيرجعنا لحلقه معا من جديد لما قال لجيك انه طول حياته كان مستني يموت علشان يشوفه تاني. ومن اللي شفناه كده واضح ان علاقه ساحره الصيد بفين مش مستقره، وبيتهيالي السبب هو جيك. المشهد ده بيثبت كتير، لكن رغم انها انفجرت ساحره الصيد ما ماتتش وبتبدا تعمل اسقاط نجمي. بيظهر راجل في مكان غريب مليان فروع شجر، بيقول لها ان لازم تختار روح فين. المكان ده هو في الحقيقه ملتقى عوالم متعدده من الاكوان المتوازيه، وهي بتبص على العالم دي بتسمع صوت سايمون بيتكلم في التليفون، فبتدخل العالم اللي جاي منه الصوت وبتكتشف انها وصلت لعالم فيونا، وبتشوف سايمون بيتكلم في التليفون معاه وبيطمنها ان فين هيكون بخير. وبنشوف كمان ان فيونا فعلا بدات تهتم بفين الصغير. في الاخر ساحره الصيد بتحط نفسها جوه الارض وكل الاسقاط النجمي بيختفي وبتتحول لبيضه. الظاهر انها هتفقس في الحلقه الجايه وترجع تاني. وفي اخر لقطه الاسعاف اللي شايل فين بيوصل لمملكه الحلوى، فالغالب الحلقه الجايه هنشوف فيها اميره الحلوى وهي بتحاول تعالجه، وفي نفس الوقت ساحره الصيد هتقابل فيونا رسميا، وده هيكون مشهد جامد جدا. الحلقه دي بصراحه بتحضر الاحداث الجايه والتوتر فيها بيزيد مع كل دقيقه، متحمس جدا اشوف ايه اللي هيحصل بعد كده. وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. لو عجبك المحتوى اعمل لايك واشتراك في القناه، واشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. حلقه فيونا وكيك الموسم الثاني الحلقه الثالثه وصلت، وفي الفيديو ده انا هحل الحلقه وكمان هقول رايي فيها وكل الافكار والنظريات اللي ممكن تكون عندي عن الحلقه الجايه. يلا بينا نبدا مع فيونا وكيك الموسم الثاني الحلقه الثالثه. الحلقه بتبدا مع فيونا وكيك وهم بيحاربوا ملكه الجليد علشان خطفه امير اللهب. البدايه كانت حماسيه ووضحت ان الحلقه هتكون عن امير اللهب، وكمان المشهد كان معمول باسلوب انيميشن مختلف تماما وده كان رهيب جدا. بعد كده فيونا وامير اللهب بيتعانقوا ويجروا سوا والتلوج المتجمده بتقع عليهم، وقبل ما واحده منهم تقع على امير اللهب فيونا بتنقذه. بعدها بنرجع لعالم فيونا الحقيقي وبنشوف اللحظه اللي قابلت فيها امير اللهب لاول مره لما خبطته ووقع على الارض، وواضح انه اتشد ليها من اول لحظه، وده بيرجع يؤكد ان الحلقه عن علاقتهم. بعد كده نروح لفيونا وهي مع الكل في شقتها، بتكلم كويني في التليفون وبتقولها انها محتاجه 50,000 دولار علشان ينقذوا المكان. وبنشوف ساحره الصيد قاعده بتسمع وهي بتحاول تدور على مي علشان تكبر لانها نبته. فجاه بننتقل لبريزمو والبومه الكونيه وهم بيتفرجوا على كل ده على الشاشه. سكراب متعصبه على بريزمو علشان سايب اللي بيحصل ده يعدي، بس هو كالعاده بيطلب منها تهدى، لكن بعدين بيقول ان الموضوع ده مش تحت سلطتهم وان القوه اللي جابت ساحره الصيد لعالم فيونا حاجه بره حدود العولم الموازيه. بريزمو بعدها بيوريها العالم الموازي وبعد كده نسخه مختلفه منه، وبيقول ان ده اللي هم بيتعاملوا معاه، يعني في عالم موازي ابعد من العالم الموازي العادي، لا بريزمو ولا اي كائن كوني زيه ليه سلطه عليه. وده شيء مثير جدا وبيخلي سكراب تسال ده مشكله مين اصلا. بس البومه الكونيه يجيله تنبيه بحلم الموت، فبيمشي قبل ما ننتقل لاميره الحلوى وهي بتعمل تحاليل على فين بتحاول باي طريقه تعالجه. ونشوف مارسيلين متنرفزه وبتقول لفين لو مت هقتلك، في اشاره انها بتحبه فعلا. وكل الاميرات بيوصلوا ويقولوا انهم سمعوا ان فين بيموت وان الطريقه الوحيده لانقاذه هي قبله الحب الحقيقي. نرجع بعد كده لفيونا اللي بتقابل امير اللهب وبيبداوا يتكلموا ويهزروا ويغزلوا بعض، وامير اللهب بيطلب منها تيجي الحفله بتاعته فيونا وكيك. بعدين بيروحوا على الحفله، كيك جايه مع اللورد مونوكروميكورن كانه موعد غرامي، وده بصراحه حسسني بشعور غريب شويه علشان هو شبه بني ادم وهي قطه حتى لو سحريه. المهم لما كيك تلاحظ ان فيونا بدات ترجع تحب امير اللهب تاخدها الحمام وبتسالها ازاي كده وهو سابها برساله. كيك تقول انهم كانوا
سوا أسابيع، لكن فيونا تقول لأ دول 6 شهور. فيونا تحاول تقنعها إن في حاجة حقيقية بينهم، وكيك تحذرها إنه قرار غلط، وفعلا كان عندها حق. أمير اللهب يقول حبيبتي هنا، وفيونا تفتكره يقصدها، لكن يطلع يقصد بنت تانية وهي نسخة العالم ده من فيرن، وده كان محزن لكنه برضه شكل من الكانن ايفنتس بتاعت فيونا. بعد كده نروح لساحرة الصيد اللي قدرت تدخل عالم الأرواح، وبتسأل محارب الأحلام الروحي عن نصيحة، فيقولها اتبع الإيقاع للجزر، وإنه بيستخدم ده علشان ينزل تحت الأرض. وكمان يقول الأداة المكسورة بتدور على اللهيب. مش متأكد لو الكلام ده ليه معنى كبير غير الجزء الأخير اللي ممكن يرمز لعلاقة فيونا وأمير اللهب، وإن ساحرة الصيد ممكن تساعدها. نرجع لفين واللي حواليه، وفجأة يظهر فارس ويمشي ناحيته، ولما يقلع الخوذة نكتشف إنها أميرة اللهب، وبتكلم فين وبتقول له إنه على حافة الموت لكنه لسه وسيم، وبتقول إنها كانت بتحبه وبتقبله، وده كان صادم جدا. وبعدين نرجع لفيونا وهي سكرانة وبتعتذر لكيك، وبنشوف هنتر داخل كوخ فتروح تكلمه. فيونا تقول إنها بتكره فيرن، لكن هنتر يقول إنها كويسة وإنهم صحاب من زمان زي ما شفنا في الانترو، وإنهم هيبقوا صحاب قريب. فيونا تبدأ تعيط وتسأل إيه العيب فيا؟ هنتر يقول مفيش حاجة غلط فيكي، ولما تلاحظ إنه طيب بتحاول تبوسه، لكن وهي رايحة تبوسه تشوف سايمون بتريكوف الميت اللي مات بسببها، فتسيبه وتمشي. نرجع لعالم وقت المغامرة ونشوف أميرة الفطور بتقول لأميرة اللهب إنها مش هي المقصودة، وأميرة اللهب تقول إنها بتحب شخص تاني. الأميرة العضلية تبدأ تصرخ وتقول خلوني أبوس فين، وتمسك سايمون بتريكوف وترميه. وأميرة العلكة تاخده وتقول للأميرات إنهم ممكن يساعدوا بجامعة تيجان علشان يفتحوا بوابة غرفة الزمن بتاعة بريزمو، ويمكن يتمنوا إنه ينقذ فين. نرجع لفيونا اللي بتكون بتعيط في شقتها، وبتقول إنها رغم إنها أنقذت العالم لكنها لسه فاشلة. تاخد النبتة وتقول إنها حتى مش قادرة تنقذ نبتة، ودمعة منها تقع بالظبط على ساحرة الصيد، وده يخليها تكبر شوية، لسه مش بالكامل، يمكن في الحلقة الجاية تكبر كلها. فجأة نروح لبيج ديستني وهو بيحلم، وده حلم الموت اللي البومة الكونية شافه. بيج ديستني بيتقتل على ايد ابنه وتنتهي الحلقة. مش عارف لو ده هيبقى مهم بعد كده ولا لا، بس كان مضحك. الحلقة دي كانت بناء للأحداث. فين لسه بيموت، ساحرة الصيد لسه نبتة وما قابلتش فيونا. الحلقة هادية شوية وانا مش ضد ده، استمتعت بيها، بس اتمنى الامور تتسارع، فين يتعالج او ساحرة الصيد تقابل فيونا او يحصل حاجة كبيرة. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. لو عجبك ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناة. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده جايب لكم ملخص الحلقة الرابعة من الموسم الثاني من مسلسل فيونا وكيك، وكالعادة هكسر الحلقة وهغطي كل اللي بيحصل وهقول اي نظرية عندي وكمان رأيي العام في الحلقة. يلا بينا نبدأ. الحلقة بتبدأ بحكاية في الكلور كده عن صياد ومراته اللي في الاخر يطلعوا شبه اهل ساحرة الصيد، بس هما مش اهلها الحقيقيين، بس يلقوها في الغابة بنفس الطريقة اللي تلاقى بيها فين، وده فعلا غريب ومثير، وبنشوفهم بيربوها لحد ما تكبر. لكن في ليلة من الليالي والدنيا بتمطر، صاعقة تضرب البيت وتولع فيه، والصياد يلحق يخرج ساحرة الصيد من البيت ويطلع تاني علشان ينقذ مراته، لكن البيت يولع اكتر واكتر، وساحرة الصيد واقفة بتشوف اهلها بيموتوا، ونشوفها بعدها وهي بتدفنهم. بصراحة ما كنتش متوقع ان ساحرة الصيد يكون عندها ماضي حزين للدرجة دي، بس ده بيحببنا في الشخصية اكتر واكتر. بعدها بنروح لجارو ومارشال وهما بيشتروا من المحل. مارشال تتصل بيه وتسأله عن المكان وعايزة تساعده، لكنه كالعادة بيقفل السكة في وشها، وبعدين يخبط في ملكة الجليد. الاتنين يبصوا لبعض وكأنهم اتقابلوا قبل كده او يعرفوا بعض، وده منطقي بما ان مارسيلين وملك الجليد لهم تاريخ. وبعدها بيروح لفيونا اللي صاحية من على الارض وهي سكرانة، بتفوق على مكالمة من هانتر اللي بيقول لها انه ظبط لها مقابلة في الحديقة. فيونا بعد كده تدخل الدش وهي بتسمع راتيو بيتكلم عن امير اللهب، تقول انها محتاجاه، وبعدين تقول انها محتاجة تتكلم معاه بس. بعدها بروح لأميرة الحلوى اللي بتحط كل المجوهرات الملكية في كتاب سحري قبل ما تدمره، وده طبعا بيحوله للبوابة اللي بتوصل لغرفة الزمن بتاعة بريزمو. وبنشوف بريزمو واللي سكارب قاعدين، بريزمو لسه بيجلتش. بعدها بتوصل مارسيلين وأميرة الحلوى وسايمون ويدخلوا غرفة الزمن ويقولوا انهم محتاجين أمنية علشان ينقذوا فين، بس بريزمو يبعد السكارب، وبعدين يقول لهم ان مبقاش يقدر يحقق أمنيات، لكن سكارب يدخل وبريزمو يطردهم على طول. مش عارف هل ده لأنه فقد قوته فعلا ولا لأنه ما عندوش سلطة على قلب الغابة زي ما قال، فمش قادر يتدخل في موضوع ساحرة الصيد، والاتنين واردين. بعدها بنروح لكيك اللي بتدور على فيونا في الشقة قبل ما هيجيلها اتصال من ناس في برنامج شارز اللي بيحجزوها علشان تظهر معاهم، وبنشوف حلزون ضخم كان هياكل ساحرة الصيد، لكن طبعا بتغلبه بسهولة وبعدها بقت قادرة تمشي. بعدها بنروح لفيونا اللي بتدور على أمين اللهب وبتفتكر ذكرياتها معاه حتى لحظة البوسة وإنها مسكته من قفاه، وبنشوف بيته متدمر تماما وده معناه إنه غالبا نقل، وبنشوف ذكريات أكتر بينهم معظمها وهم مع بعض في الشغل او بتترفد منه، وبنشوفهم راكبين العجله الدواره، والذكرى دي كانت اول مره يتقابلوا فيها. بعدها هانتر وفينولا يظهروا، التفاعل بين فينولا وفيونا كان محرج جدا، فيونا بس اللي محرجه انما فينولا لطيفه جدا. وبعدها هانتر يفكرها بلجنه الحديقه، فيونا تجري علشان تغير هدومها. بعدها كيك توصل لمكان تصوير
شارلز ونكتشف ان الاستوديو صغير جدا والناس جواه اصغر كمان. نرجع لفيونا اللي اخيرا بتشوف ساحرة الصيد، ولما تشوفها انها ضعيفة تديها اكل فورا، وده كان لمسة لطيفة خصوصا بعد ما عرفنا ماضيها الحزين. مع نمو ساحرة الصيد فيونا تاخد بالها انها مش من العالم ده. نرجع لسيمون اللي يروح مملكة الجليد ويشوف البطاريق اللي كلهم بقوا بيكرهوه، وبعدين يشوف جانتر وسيمون يطلب منه عين الشيطان، وجانتر يوافق بس بشرط يتفرج عليه وهو بيعزف درامز. بعدها فيونا تقول لكيك تقابلها في السوبر ماركت، لكن الاول كيك لازم تعمل الظهور بتاعها شارلز. بسرعه تكتشف انهم عايزينها علشان قدرتها على التمدد بس مش علشانها هي شخصيا. تتعصب وتكبر وتخضهم، بعدها تشوفهم كلهم بيتحولوا لفئران، بعدها هي نفسها تبقى قطه. مش عارف ده علامه انها بتفقد قوتها ولا ده مجرد غريزه عندها لانها قطه. نرجع لفيونا اللي بتدي ساحرة الصيد كمية لحم علشان تكبر أكتر، وبعد ما تكبر تاني فجأة ترجع لشكلها طبيعي بس عريانة تماما، وده موقف محرج ومش مناسب. وبعد ما تشوف طائر تفتكر كلام روح المحارب وتفتكر قلب الغابة وإنقاذ فين وتجري، وفيونا وكيك يجروا وراها. لما فيونا تسألها رايحة فين تقول لها إنها بتحاول ترجع عالمها. فيونا تكلم سايمون وتدي الموبايل لساحرة الصيد. سايمون يسألها ازاي وصلت لعالم فيونا، لكنها تقول انها مش هتقوله، وده بيزعل أميرة الحلوى اللي بتسألها مين اللي أذى فين، ولكنها ترد الصحراء الخضر. وأميرة الحلوى تتعصب جدا لأنها بتحب فين فعلا. وبعدها ساحرة الصيد توجع من على الشجرة وتقول انها حاسة ان العالم ده ليه قلب بس ساكت. فيونا تقابل أمير اللهب تاني ويسألها لو يشربوا قهوة، وهي توافق في حضنها ويقول انه مبسوط انها لقيته، ده يخليها سعيدة جدا. وبعدين هانتر يتصل ويسألها عن لجنة الحديقة. فيونا تحاول تشرح له كل اللي حصل وكمان انها قابلت امير اللهب، وبس يسمع كده يقفل في وشها وهو زعلان. وترجع فيونا وكيك الشقة ويلاقوا ورقة طرد على الباب. فيونا تقول انها لسه لازم تدفع الايجار وتنتهي الحلقة. الحلقة دي حسيتني انها فيها احداث قليلة واحداث كتيرة في نفس الوقت. فيونا قابلت ساحرة الصيد وسايمون جاب عين الشيطان اللي ممكن يكون هو اللي هينقذ فين. موضوع بريزمو والجليتش اتذكر بس برضه مفيش تفسير كامل، شكله كده بيفرض قوة، لكن غالبا هنفهم بعدين. يمكن الحلقة الجاية اخيرا فين يتنقذ والمغامرة الحقيقية تبدأ، او يمكن لا. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. لو عجبك اعمل لايك وسبسكرايب واشوفكم في الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنلخص الحلقة الخامسة من الموسم الثاني من مسلسل فيونا وكيك، وكمان هنحلل الحلقة وهنغطي كل اللي حصل فيها وأقول لكم رأيي العام عنها، وكمان أي نظرية ممكن تكون عندي عن الحلقة. فدوس لايك واشترك في القناة ويلا بينا نبدأ الحلقة. الحلقة بعنوان الفراشة والنهر. الحلقة بتبدأ بإننا بنشوف شوية معلومات عن مارشال، وبنشوفه وهو صغير وكان دايما بيحب يلعب بالموسيقى، كان بيحس إنه بيتشد ليها بس أمه كانت دايما مشغولة ومش بتسمح له. بعد كده بنشوف مارشال وهو ماشي في الحديقة لحد ما يسمع صوت غنى جاي من ملكة الجليد. مارشال يروح لها ويطلب منها آيس كريم، لكن لما يقع منه ويعمل فوضى يعتذر ويفتكر انها تزعق له زي ما مامته بتعمل، لكن بدل كده بتعمل زي ما هو عمل. وبعدها بتديله الكيبورد بتاعها ويبداوا يعزفوا مع بعض. اللحظه دي كانت لطيفه جدا، بس بعد كده بنشوف حد بيتجسس عليهم. بعدها بنروح عند فيونا وكيك وساحره الصيد، وهم بيسالوا ساحره الصيد عن قلب الغابه. بتشرح لهم انها بوابه وانهم لازم يلاقوا قلب العالم ده علشان ترجع لعالمها الاصلي. فيونا تقول انها تعرف اقدم شجره موجوده في المدينه، وساحره الصيد تقول لهم يلا بينا بسرعه. نرجع بعدها لجاري مارشال بيعزف على الجيتار وجاري بيخبز. مارشال يعتذر لانه حاسس انه بيعطله، بس جاري يقول له ان كل حاجه تمام وانه اصلا ما خدش باله. بعدها جاري يعزم مارشال يقابل اهله. ونرجع لفيونا وكيك وساحرة الصيد عند اقدم شجره، واللي هي شجره بيت وقت المغامره الخاصه بين وجهك، وانها تكون قلب العالم. ده منطقي جدا، لكن ساحرة الصيد تقطع ايديه علشان تتواصل مع قلب الشجره. مفيش حاجه بتحصل، وفي نفس الوقت فيونا يجي لها مكالمه من مارشال عايز يقابلها، وبعدها رساله من جاري عايز يقابلها. فتقول لكيك تفضل تراقب ساحرة الصيد وهي تروح تشوف الموضوع ده. بنشوف جاري مع مارشال. جاري بيقول لفيونا انه قال الدعوه لاهله من غير تفكير، ومارشال برضه وافق من غير ما يقصد. الاتنين قلقانين بدون سبب، ومارشال متوتر من مقابله اهل جاري. في نفس الوقت الجاسوس بيراقب مارشال. نرجع لكيك وساحرة الصيد، وفجاه ساحرة الصيد تكتشف ان الموسيقى هي اللي بتشغل السحر اللي موجود في الشجره. الارض تهتز وهي تلمس الشجره وتختفي. نرجع لفيونا اللي بتقابل امير اللهب وتشرح له موقفها من السويت سبوت، انها محتاجاه للشغل علشان تجمع فلوس. هو يوافق وياخدها للاستوديو. هناك بنشوفه بيعمل اغنيه مع الدب راب. نرجع لساحرة الصيد وكيك اللي هم دلوقتي في مكان شكله قلب العالم الحقيقي. كيك تشوف بوابه وتدخل فيها، وفجاه يلاقوا نفسهم في نسخه من عالم ارض جوه بيت الشجره.
وبعدين يشوف الماضي والموجة اللي قلبت كل حاجة لشكل ممل بعد ما سايمون رجع طبيعته. لكن ساحرة الصيد تقول ان ده مش قلب الغابة، دي حاجة تانية. ونروح لجاري ومارشال اللي يوصلوا لبيت اهل جاري. اهله بيكونوا لطاف جدا وبيوروه فيديوهات لجاري وهو صغير، وبيوروه اخوه الصغير نيكي، ويطلبوا من مارشال يعزف اغنيه فيغني عن ناس مش قادر ينساهم ويفتكر ملكة الجليد. نرجع لكيكو وساحرة الصيد يدخلوا بوابه تانية ويشوفوا الماضي، ونشوف مارشال وهو صغير وبيجري على الشجر قبل ما الموجه تضرب العالم، وبنشوف امه بتزعق له كيف تشوف فراشه عنكبوت تموت العنكبوت. ولما يفهموا ان البوابات دي كلها من الماضي يدخلوا بوابه للمستقبل، ونشوف المستقبل مليان خيوط عنكبوت وفراشات ضخمه. بيبي فين بأجنحة فراشه وبيطارد، ويتواصلوا مع الخادم اللي يقول لهم ان من 1000 سنه الفراشات غزت العالم وكل ده بدأ من الشجرة، وإن اللعب بالماضي كان كارثة. نرجع بعد كده لجاري ومارشال. مارشال يقول لجاري إنه لما جاري بيتحكم في الأمور ده بيفكره بأمه. جاري يقول له يعبر عن مشاعره بالموسيقى زي ما هو بيعبر بالخبز. نرجع لفيونا وتشوف كويني مشغلة خطتها في السويت سبوت رغم اتفاقهم، وتقول إنها بتكره فيونا وترفع السعر من 50,000 ل 70,000. وفيونا وهي ماشية تلاحظ إن في حد بيتجسس عليها، وتمسك الجاسوس وتسأله بيعمل إيه. نرجع لساحرة الصيد وكيك. كيك تدخل بوابة تانية وتشوف نسخة من عالم فيونا شغالة عند أم مارشال، ويرجعوا بعدها للواقع. وساحرة الصيد ترجع كيك بطريقة غريبة، وكيك أول ما تنزل تقتل فراشة وتقول إنها أنقذت المستقبل. بعدها بنشوف قرون ساحرة الصيد رجعت لشكلها طبيعي. بعدها نشوف الجاسوس اللي شغال عند أم مارشال قبل ما فيونا تدخل. بعدها نروح لسايمون اللي بيستخدم عين الشيطان، ويرجعنا للعالم المجنون اللي ظهر في الموسم العاشر بحلقة لانس، ويسأل واشي إذا كان يقدر ينقذ فين، بيقول له إنه مش متأكد بس هيحاول. ونرجع للعالم العادي ونشوف فين بنضارة مضحكة، وبعدها شكله يسوق جامد وسيمون يصرخ باسم ويشي وتنتهي الحلقة. أنا كنت متوقع إن عين الشيطان هي اللي هتنقذ فين بما إننا قربنا على الحلقة السادسة، لكن واضح إن لسه بدري. غالبا الإنقاذ الحقيقي هيكون لما ساحرة الصيد تلاقي قلب الغابة الأصلي، لأن اللي شافوه ده كان أشبه بقلب عالم فيونا وكيك، مكان بيوري الماضي والمستقبل والنسخة المختلفة. في ناس بتشتكي من بطء الموسم، وبصراحة بدأت أحس كده. وبكده نوصل لنهاية الفيديو. لو استمتعت اضغط لايك واشترك في القناة، وأشوفكم في الفيديو الجاي إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده جايب لكم ملخص الحلقه الثانيه من الموسم السادس من مسلسل فيونا وكيك، ومع نزولها هغطي كل اللي حصل فيها، وكمان هقول نظريات خطرت لي، وكمان هقدم تقييم العام للحلقه. فما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه. ويلا نبدا في حلقه الطائر والساعه. الحلقه بتبدا بحكايه عن 2 اخوات عايشين من الاف السنين، دايما بيعملوا مقالب في بعض، وفي يوم بياكلوا البيتزا الاثريه اللي اتقال لهم محدش يقرب لها، والتصرف ده يتحسب كأول جريمه كونيه في التاريخ. والحراس بيمسكوهم ويودوهم للقاضي اللي بيحكم بينهم. واحد من الاخوات بيترمي في مكان شبه الجحيم، وتاني يتحول للبومه الكونيه علشان يكون الحارس. بدايه غريبه جدا، بس كل ده هيوضح قدام في الحلقه. نرجع لفيونا اللي بتوصل الكل للقاعه اللي هيتعمل فيها الحدث. مارشال يشوف انها بتشتغل مع والدته وبيتضايق جدا. كيك تحذرها وتقول لها ان شافت ده وشافت انها هتفضل شغاله عند ام مارشال للابد. بره القاعه نشوف ساحرة الصيد بتدور على القلب. نرجع لسايمون واميره الحلوى مارسيلين تقترح فكره غريبه، تحول فين لمصاص دماء علشان ينقذوه من الموت الوشيك. أميرة الحلوى ترفض، لكن مارسيلين تبدأ تشوف ملك مصاصي الدماء يقول لها تعمل كده، فتعض فين فعلا، وبعدها تترمي على الأرض من تأثير السم. نرجع لساحرة الصيد اللي بتبدأ تيجي ليها رؤية عن فين، تشوفه في الأول وهو طفل، بعدين تشوفه وهو شاب، بعدين تبدأ تحس بألمه، وتشوف اللحظة اللي حصل فيها الضرب على ظهره، وكمان تشوف اللحظة اللي دراعه اتحول فيها لدراع ريبوت. ساحرة الصيد بتقلق عليه، وفين يخبط دماغه في الحيط وفجأة يرجع لشكله القديم، بعدها يهرب من الشباك. في اللحظة دي بتظهر البومة الكونية وتقول إنها جاية تعمل حلم الموت لفين. ساحرة الصيد أول ما تسمع كده تهاجم عليها وتدخل جوه الحلم، وساحرة الصيد تدخل وراها. في أول حلم بتلاقي فيونا وبتقول إنها بتحلم، بينتقلوا بعدها الحلم كيك وبتقول إنها في حلم برضه، بعدها يدخلوا الحلم مارشال، بعدها حلم أمير اللهب، وفيونا تتشد لفكرة إنها تبقى مع أمير اللهب، وده بيدي فرصة للبومة الكونية إنها تهرب. ساحرة الصيد بتصح فيونا بالقلم، ويكتشفوا إن قدامهم خطوة أخيرة، لازم يدخلوا حلم فين الحقيقي. فيونا تتخيله، لكن اللي يظهر هو فين عالم المزرعة، لأن الوحيد اللي شافته قبل كده، على الأقل نضمن إنه لسه عايش. فين عالم المزرعة يقول إن قابل فين قبل كده، وياخدهم العقل فين الحقيقي، اللي يطلع مجرد قبعة فاضية وفيها تلفزيون. من هنا يدخلوا حلم فين الأصلي، عالم كامل من الساعات فين بيجري فيه وبيصرخ وقت المغامرة،
يحارب وحوش وينقذ ناس، لكن فجأة الخفافيش تهجم عليه وتموته وبعدها يرجع تاني. ساحرة الصيد توضح طول ما البومة الكونية مش موجودة موته مش محسوب. فيونا تحاول تنقذه وتقول انه في غيبوبة. فين بيضحك وبيقول لها انت شبه جيك، وفي نفس اللحظة دي بيخترق سهم جسم فين. تبدأ الحلقة تدخل في حلقة موت متكرر، فين يموت ويرجع ويموت ويرجع. فيونا بتحاول بكل طريقة تحميه من نهايته. في لحظة بتسأله ازاي بتقاوم كل ده وترجع تاني، بيرد عليها وبيقول لها انا بسمع القلب البطل وبسيب الكون يرشدني. لكن فجأة تظهر البومة الكونية، ودلوقتي الموت هيبقى موت بجد. فين عالم المزرعة وفيونا يحاولوا يحموه، بس حارة الصيد تدخل في قتال مباشر مع البومة وبشكل صادم تقتلها. فين يرجع تاني بس فيونا تتصدم وبتقول لها انت قتلتي البومة وده اكيد مش هيعدي بالساهل. سحارة الصيد بترد عليها وبتقول لها انا هنقذ فين مهما حصل، وفين بيقول لها انه بيحبها. بعد ما يخرجوا فين يموت جوه عالم الاحلام مرة تانية، واضح انه هيفضل عالق في سلسلة موت متكرر لحد ما ينقذوه بره. الكل يصحى وفيونا تبقى مرعوبة. بيك تقترح عليها تاخد يوم راحة، لكن فيونا ترفض وتقول انها لازم تبقى بطلة وتنقذ اصحابها. بيك تقول انها تسمع لقلبها وتروح تقابل امير اللهب اللي يوافق يعزف في الحدث الخارجي. بعدها بتنقذه من حاجة بتقع عليه من فوق ويبقى بينهم لحظة عاطفية. بعدها بنشوف مارسيلين وأميرة الحلوى بيفوقوا وبينبو بيرسم على وش فين وبيقولوا إنه صحي، وتنتهي الحلقة دسمة ومليانة شوية معلومات، ومنها أصل البومة الكونية، وفي احتمال كبير يكون القاضي اللي حكم هو رئيس بريزمو. ومشهد حلم فين كان من أعظم لحظات الموسم، وأكبر حدث لما ساحرة الصيد قتلت البومة الكونية، وده غالبا هيسبب مصايب قدام. الحلقة من أحسن حلقات الموسم والمستقبل شكله مولع. وفي الآخر ما تنساش تدعمنا بلايك للفيديو واشتراك في القناة، واشوفكم في الحلقة الجاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة فيونا وكيك الموسم الثاني، الحلقة 7 وصلت. دلوقتي هغطي كل حاجة بتحصل وهقول أي نظريات ممكن تكون عندي، وكمان هقول تقييمي العام للحلقة. بس قبل ما نبدأ ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة، ويلا بينا نغوص في حلقة فيونا وكيك الموسم الثاني، حلقة 7 واللي عنوانها الذئاب التايهة. الحلقة بتبدأ واحنا شايفين LSP وهي بتتخطف من كائن فضائي بطريقة شبه اللي حصلت مع تري ترانكس في وقت المغامرة، بس الكائن الفضائي بيقول LSP إن عندهم رسالة ليه، بس الرسالة مش ليه، هو لشخص تاني، وإنه هيعرف الكلمات دي رايحة لمين في الوقت المناسب. بس LSP بيسد ودانه، فالمسج بتطلع متشوشة، وبعدها بيصحى من النوم مش عارف إذا كان سمع اللي اتقال ولا لأ. بس دلوقتي إحنا ما عندناش فكرة، ونطلع بعد كده على فيونا والباقي وهم بيعلقوا بوسترات لللايك الجاي. بس بنشوف بسرعة إن كل الناس جاية علشان أمير اللهب، وبنشوف إن مارشال واضح إنه عنده غيرة شوية منه، يا إما من شهرته أو من إنه واخد الأضواء كلها. وبنروح بعدها لساحرة الصيد اللي لسه بتحاول تفهم محارب حلم الروح قصده إيه لما قال أداة مكسورة بتدور على اللهب. وفجأة بعدها على طول بنشوف راس أمير اللهب فوق المدرج القديم، بس فيونا وكيك قاعدين مستنيين أمير اللهب وهو مش بيجي. ففيونا تقرر تروح شقته، وهناك بتقابل فينولا اللي بتقول إن أمير اللهب مرجعش من امبارح، ولما بيبان إنه مختفي بيروحوا يطلبوا مساعدة ساحرة الصيد، فتديهم ورق سحري يديهم عيون الساحر، بس هم ياكلوا منه كتير جدا ويتجننوا حرفيا، ويفضلوا يجروا في الشوارع ورا كائنات غريبة في عالم الأرواح، وكمان يشوفوا هالات أصحابهم على شكلهم الحقيقي في عالم وقت المغامرة. ولما فيونا وفينولا يدخلوا بيت مولع يدوروا على أمير اللهب، كيك تحطهم جوه حمام متنقل كعقاب، وهناك يقولوا لازم يركزوا مع بعض علشان يلاقوه. وفجأة يستدعوا ناقل المريخ، نشوف فيونا وفينولا طايرين في الفضاء رايحين المريخ، حاجة ما كنتش متوقعة تماما. بس ساحرة الصيد تكتشف أخيرا إن اللهب فعلا هو اللي هيوصلها للقلب، فترجع للغابة وبترجع للمكان اللي شفناه في الحلقة الخامسة، المكان اللي بتقدر تشوف فيه أي لحظة في الزمن. ولما تكتشف المكان اللي لازم تروحه تسأل هانتر إذا يقدر يوديها. وبعدين بنطلع لمارشال اللي أخيرا يواجه الجاسوس اللي بيراقبه وبيجري وراه ويخليه يعترف إنه بيشتغل عند أمه، وكمان يكشف إنه حط أمر تقييد على سيمون بأوامر منها. كل اللي أقدر أقوله الحمد لله هونن ما قدرتش تعمل كده مع سيمون الأصلي. وبعد كده بنرجع لفيونا وفينولا اللي يوصلوا الكوكب شكله شبه المريخ بس يطلع مختلف. واحد محلي هناك يقولهم إن ده مش المريخ، ده كوكب الزهرة، ويغني لهم أغنية يعرفهم فيها على الكوكب، يمكن أحسن أغنية في الموسم لحد دلوقتي. وبعدين قائدة الزهرة تقول إنها قبضت على أعظم مصدر للحب في الأرض وتكشف لهم أمير اللهب، فتتحداه فيونا وفينولا في نزال، ويتحطوا في ساحة قتال ويدخلوا يتقاتلوا مع أقوى محارب ليها، ويفوزوا عليه لما يقولوا لبعض هم بيحبوا إيه، لأن الحب هو مصدر القوة، ويعترفوا إنهم بيحترموا بعض وعايزين يبقوا أصحاب. وبنشوف فيونا وفينولا وأمير اللهب طايرين في الفضاء لحد ما فينولا تتحول لشكل أشبه بنبتة فيونا. الشكل كان رهيب. وبعدين نرجع لهانتر وساحرة الصيد اللي يلاقوا أمير اللهب بيعمل ديشي، وساحرة الصيد تنهار عليه وتزعق له وتقول له
إن هو بلى قلبه إن هو أحمق. وكان مشهد ممتع بعد كل البناء ده، وكيك تظهر وتزعق لساحرة الصيد هي كمان وتلومها على اختفاء فيونا. مايد وبنرجع لفيونا وفينولا اللي نعرف إن اللي حصل كان حلم، مش واضح إذا كان حلم ولا حقيقة، خصوصا إن LSP شافت نفس الكائن الفضائي اللي شفناه على كوكب الزهرة. بس لو كان حلم فهو كان حلم جامد جدا، وفيونا وفينولا فعلا قربوا من بعض. ساحرة الصيد وكيك يظهروا ويقولوا لهم إن أمير اللهب بخير، لكن لما فيونا وفينولا يسألوا إذا اللي حصل كان حقيقي، الصراحة لو كان حلم فهو كان غريب بشكل مرعب. ساحرة الصيد بعدها تقول لفيونا بكل بساطة إنها هي الأداة المكسورة اللي كانت بتدور عليها. وبعدين مارشال يتصل بفيونا ويقول إنه مش عايز يعمل ليلة الشباب في الضريح بعد ما اكتشف إن أمه بتحط أوامر تقييد على الناس اللي بيحبهم، وكمان بتتجسس عليه طول حياته. وفيونا تقول له عادي لو مش هيجي، لأنها ما ينفعش تلغي الحفلة في آخر لحظة، وإنها بتعمل ده علشانه. ومارشال ما يرضش، وتظهر فيونا واقفة مش عارفة تعمل إيه. من ناحية فيونا هي بتحاول تساعد أصحابها، بس من ناحية مارشال هي بتشتغل مع أمه اللي بتؤذي الناس اللي بيحبهم. فالاتنين عندهم وجهة نظر صح. الحلقة ما فيهاش أحداث ضخمة في القصة الأساسية، كانت أكتر رحلة جانبية لفيونا وفينولا على كوكب الزهرة. مش عارف إذا هيبقوا أصحاب فعلا، بس واضح إن فينولا هيكون ليها دور أكبر بعد كده. والحلقة الجاية غالبا هتكون حفلة المقبرة اللي هم مستعدين لها من 6 حلقات، واللي فيها ساحرة الصيد دلوقتي فاهمة إن الأداة المكسورة هي فيونا واللهب هو أمير اللهب، وإن ده اللي هيرجعها للقلب. ويمكن ساحرة الصيد ترجع لأرض ويمكن تنقذ فين أخيرا، وممكن تتخطف على طول للسيتادل لأنها قتلت البومة الكونية. بس هنستنى ونشوف. وفي كل الأحوال ده كان نهاية الفيديو. ما تنسوش اللايك والاشتراك، وأشوفكم في الحلقة الجاية وقت ما تنزل. سلام. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده جايب لكم ملخص الحلقه الثامنه من الموسم الثاني من مسلسل فينا وكيك. هغطي كل اللي حصل في الحلقه، وكمان هقول اي نظريه عندي، وفي الاخر هقدم مراجعه كامله للحلقه. بس قبل ما نبدا الفيديو ما تنساش تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناه. يلا بينا نبدا الحلقه بتبدا واحنا شايفين 3 قطاع طرق، واللي في يوم من الايام صادفوا شخصيه شكلها كده روح محارب الاحلام، واللي بعد كده خدهم وودهم لحد الغزال، واللي فعليا اداهم قوه. بس اول ما الغزال بيمشي القوه بتروح منهم، وبيكتشف إن لو عايزين يحافظوا على قواهم لازم يبقوا قريبين من الغزال. من هنا بقوا محتفظين بالغزال جنبهم، وبدأوا يسموه قلب الغابة، وبقوا هم نفسهم الصحراء الخضر. بس في يوم الغزال اختفى، ولما لقوه تاني قرروا يحبسوه عشان قوتهم ما تروحش، وكمان علشان محدش يعرف مصدر قوتهم الحقيقي. بعدها بنرجع لعالم فيونا، واللي فيه هليكوبتر بترمي تمثال DG فيلم في البحر، وبنشوف أبادير بتقول إنها خلاص بتلغي الحفلة، بتعترف إنها كانت بتستخدم الحفلة كوسيلة إنها تجذب مارشال علشان يرجع حياتها تاني. لكن فيونا بتتصل بدي فيلم علشان محتاجاه ولسه هينفذوا الخطة بتاعتهم. لكن بنشوف إن الليمون كراب حرفيا حابسينه ومجبرينه يفضل يغني. وقبل ما يروحوا ينقذوه، فيونا وساحرة الصيد بيتحبسوا جوه فقاعة غريبة بتنقلهم لمكان تاني، وده كان واضح إنه عقاب على قتل البومة الكونية. بنرجع لسايمون ومارسيلين وأميرة الحلوى، وسايمون بيقول لهم إنهم لازم يثقوا في الكون عشان دي الطريقة الوحيدة يعرفوا بيها ينقذوا فين. وبنرجع تاني لفيونا وساحرة الصيد اللي بيواجههم أوربو، واللي بيقول لهم إنهم في قاعة الحكم عشان ارتكبوا جريمة كونية، ويبدأوا جلسة محاكمة كاملة. وفيونا وساحرة الصيد هم المتهمين الرئيسيين بقتل البومة الكونية، وبيقول لهم إنهم لو طلعوا مدانين العقاب هيكون أبدي في دوامة الألم، وده واضح إنه مش كويس جدا. أوربو بيستدعي شاهد وهو السكار اللي بيعرض فيديو لآف أحلام البومة الكونية، واللي شاف فيه فيونا وساحرة الصيد وهم بيحشروا البومة الكونية جوه ساعة، وده خلى كل الكائنات الكونية تتأكد إنهم السبب. لكن فيونا بتقول لهم يندهوا بريزمو لأنه هيشهد لصالحهم، لكن بنشوفه سكران وبيعيط على البومة، وده كان محزن جدا. الراجل فقد جيك ودلوقتي فقد البومة الكونية، يعني بريزمو مكتوب عليه ما يبقاش عنده صحاب أبدا. السكار بعد كده يوضح إنه لسه في دم البومة على إيديهم، وفيونا تعترف إنهم كانوا بيحاولوا يوقفوه من إنه يقتل فين، وساحرة الصيد تقول إنها فكرة القدر. بنرجع لكيك اللي بتنقذ دي فيلم، لكن لما يشوفوا إنه الليمون كراب عاملين مكان كويس قرروا يستولوا عليه. ونرجع تاني لفيونا وساحرة الصيد. فيونا بتقول إن السكارب ما شافش لحظة موت البومة، وإن البومة هجمتهم بسلاح الأول، يعني كانوا بيدافعوا عن نفسهم، وبعدها بترمي كل اللوم على فين. وده بصراحة ضايقني جدا. فيونا عارفة إن العقاب أبدي والموسم كله قايم علشان ينقذوا فين، في الآخر ترميه في خطر أكبر. فيونا غلطت قبل كده كتير، بس دي أسوأ حاجة عملتها. نرجع لمارشال اللي بيواجه أميرة الجليد، وبيقول لها إنها السبب إنه دخل عالم الموسيقى، إنه كان عايز يغني أغنية النهاردة، وهي بترد عليه إنها تتمنى تسمعها في يوم
يوم من الأيام. حلو إنهم رجعوا يتكلموا تاني في الآخر. الحفلة بتبدأ وبسبب إن دي فيلم محرج جدا يضطروا يجيبوا ناس تانية علشان تعمل عروض. ونرجع المحاكمة، فيونا لسه بتلوم فين وساحرة الصيد مصدومة وبتضربها على دماغها من الغباء. نرجع للحفلة، الناس بتشتكي إن دي فيلم مش موجود، وبما إنه نايم بيندهوا المارشال يطلع ويغني أحسن أغنية في السلسلة لحد دلوقتي، أغنية على طريقة مارسيلين القديمة. دي فيلم يصحى ويقول لمارشال إنها أغنية حلوة ورفعت معنوياته، يرجع يغني. نرجع لفيونا وساحرة الصيد. ساحرة الصيد غضبانة جدا، لكن فيونا بتقول لها إن إحساسها إنها تعمل كده مش منطقي، بس واضح إنها فاكرة إن عندها حق. أوربو يدخل ويقول لهم إنهم يقدروا يرجعوا بيتهم. كيك بقى بتسيطر على كل شاشات المدينة وتطلب تبرعات للسويت سبوت، وبتمد جسمها بطول المدينة علشان تجمع التبرعات، وبعد كده تروح تقابل مور وتحاول تبوسه وهي متمددة، وفعلا الاتنين بيبوسوا بعض. كانت قبلة غريبة ومحرجة جدا، يا إما لأنها قبلة وحشة يا إما هو اكتشف فجأة إنها قط. فيونا وسحرة الصيد يرجعوا، وفيونا تكتشف إنهم عملوا الحفلة من غيرها. بعد كده دي بيجي ويقول لها إنها مذهلة ويبوسها لحد ما فينولا تدخل وبتشوفه. طبعا فيونا تهرب وهي بتعيط، لكن جاسوس أبادير يظهر ويديها موبايله والمكالمة مفتوحة، وأبادير تعرض عليها شغل وسكن في مدينة جميلة. فيونا تفكر لحظة وبعدين ترمي الموبايل وتهرب، تفتكر إن خلاص كده مش هتغلط، لكن توصل للسويت سبوت وتفتكر أصحابها وتقول إنها ضحت بكل حاجة علشانهم، وفي الآخر عملوا الليلة من غيرها. تبدأ تدمر المكان بالكامل. حرفيا فيونا بقت شريرة هنا، بس الحقيقة لأ، هي بس غبية شوية. ساحرة الصيد بعد كده بتلاقي أثر ورد وتديه فيونا، تقول له إن ده قلب الغابة. فيونا بتعور نفسها وتحاول تتواصل معه لكن ما بيحصلش حاجة. نرجع لسيمون وأميرة الحلوى ومارسيلين اللي بيوصلوا للغابة اللي فيها الغزال والصحراء الخضر، والغزال خلاص بيموت. أميرة الحلوى بتريحه وتموت. بعدها بيمو يتصل يقول إن فين ميمون اتصعد من عالمه، ونشوفه اختفى من على السرير وسايب حفرة ضخمة. غالبا اتخطف زي فيونا وساحرة الصيد. هو دلوقتي في محاكمة مع أوربو، هو فاقد الوعي. والله ما عندي أي فكرة إيه اللي هيحصل بعد كده. يمكن ساحرة الصيد تعمل جريمة كونية تانية علشان توصل له، أو يلاقوا طريقة يرجعوا للمحاكمة وينقذوه. بيخلوا الموضوع باين إن فين هيموت، بس إحنا شفناه في حلقة توجذر أجين وعاش لعمر طويل، فمستحيل يموت دلوقتي. وبصراحة نهاية الحلقة كانت قوية جدا ومشوقة للحلقة الجاية. كل اللي أتمناه إن فيونا تتعلم من الغلطات اللي عملتها، خصوصا إن فين دلوقتي متهم في جريمة قانونية بسببها. نفسي فيونا تركز مرة واحدة بس كده. دي تكون نهاية الفيديو. انزل اعمل لايك وسبسكرايب للقناة، واشوفكم في الفيديو الجاي وقت ما ينزل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنلخص الحلقة التاسعة من الموسم الثاني من مسلسل فيونا وكيك، وكالعادة هتكلم عن كل اللي حصل في الحلقة، وهقول اي نظرية عندي، وفي الاخر هدي رأيي الكامل عن الحلقة. فلو حابب ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة. ودلوقتي يلا بينا نبدأ تحليل الحلقة التاسعة من الموسم الثاني من فيونا وكيك. الحلقة بتبدأ واحنا شايفين ان عقل فيونا وساحرة الصيد متصلين ببعض. بعد كده فيونا بتدخل فعليا جوه ذكريات ساحرة الصيد، وبتشوف بيت طفولتها وهو بيولع، وبنشوف ساحرة الصيد وهي بتقول إنها مستحيل ترجع بيتها تاني وإنها عمرها ما هتنقذ فيلم. المشهد ده بيورينا مشاعرها الحقيقية تجاه كل اللي بيحصل، وإنها في الحقيقة بتتظاهر بالقوة بس من جواها مكسورة وبتعيط. فيونا بتحضن ساحرة الصيد، وفجأة النار كلها بتختفي وقلب الغابة بيدخل عليهم الأوضة. وكان المفروض يسمح لساحرة الصيد إنها تقتله، لكن بدل ما تقتله هي بتمدحه، وساعتها الغزال بيرجعها لشكلها الطبيعي. بعدها الغزال بيفتح لها مخرج، وفيونا بتقرر تعدي منه هي كمان، وبنشوف بوابة وردية بتتكون حوالين أجسامهم الحقيقية، وده بينقلهم لعالم تاني، وكيك بتروح معاهم. بعد كده بنشوف فيونا واقعة ومحبطة جدا، وبتقول إن ده مجرد عالم تاني هتدمره، وإنها دايما بتسحب كل اللي معاها لتحت وكأنها استسلمت خلاص. ولما تنزل جوه بق وحش فضائي بتقول إن ده هي اللي تستاهله. بس فجأة فيونا بتطلع من بق الوحش على إيد فيرن، والمفاجأة الكبيرة إن ده مش نسخة بديلة من فيرن، ده فيرن الحقيقي. بصراحة أنا ما كنتش متوقع أشوف فيرن في الحلقة دي خالص، ولا حتى في كرتون وقت المغامرة من تاني، خصوصا إنه ميت. بس في نفس الوقت الموضوع مش غريب قوي، إحنا شفنا قبل كده عالم الموتى وشفنا شخصيات بترجع للحياة تاني، فبالتالي أي حاجة ممكنة في العالم ده. ومع كده رجوع فيرن كان حاجة حلوة قوي. بعدها نرجع لتيك اللي بيتكلم مع دودة عملاقة، والدودة بتقول له إن المكان ده اسمه أندر جروس، وإنها اسمها الدودة الكرامية، وإن أكل الثمار الحمراء دي اللي شكلها بيمثل الألم هو شغلها الأساسي. وكمان بتقول إن أي فكرة أو إحساس حد كبت في الكون المتمدد بينتهي بيه الحال هنا، وهي بتعالجه علشان يرجع يثمر تاني على الشجرة. المشهد ده فكرني جدا بشجرة ذكريات مارسيلين في حلقة مومري أوف أمامري من كرتون وقت المغامرة. بعدها الدودة بتاخد كيك ويمشوا يدوروا على فيونا. في نفس الوقت بنرجع لفيرن وفيونا
وفيونا بتسأله لو هو النسخة المزدوجة من فين كده، وهو يرد ويقول لها إنه كان كده زمان. ولو حد فاكر الصراع النفسي والانقسام اللي كان بين فيرن وفين في وقت المغامرة هيعرف قد إيه قصة فيرن مأساوية. بعد كده فيرن بيكشف لها إنه فاكر موته في عالم أرض أو، بس لما مات وعي وظهر هنا لأنه كان نفسه يكون فين. بس بقى حاجة تانية، المشهد ده أكد إن ده فيرن الحقيقي فعلا، وده فرحني جدا، بس في نفس الوقت حزني لأننا عارفين إن المكان ده هو مكان الذكريات المكبوتة، خصوصا إن فيرن في الآخر كان واقف مع الأشرار ضد فين، وبعدها في النهاية ساعدهم، وحياته وماضيه اتغيروا في وقت قصير جدا، فطبيعي ينتهي بيه الحال هنا. لما يوصلوا للمكان اللي فيرن عايش فيه، فيونا تلمس واحدة من الكرات الحمراء وبتشوف اللحظة اللي فين فقد فيها دراعه، وكمان ذكريات فين وساحرة الصيد وهما بيلعبوا مع بيمو. فين بيقول لها إنها لو جت تعيش معاه هتغلبه في ألعاب الفيديو أكتر. بيحاول يعترف لها بمشاعره بس بيغلط، وهي تبص بعيد بتوتر وهو يفتكر إنه بوظ الدنيا. بعدها فيونا تدخل ذكرى تانية ونشوف لحظة غالبا فين شاف جيك وهو بيموت، وده مشهد أنا ما كنتش مستعد أشوفه. حتى فيرن بيبعدها عن الذكرى دي، بيقول لها إنه مش عايزها تشوف المشهد ده، وده يخليني أحس إن موت جيك أو الطريقة اللي مات بيها كانت صدمة نفسية جدا. في حلقة توجذر أجين فين قال لجيك إنه من ساعة ما مات وهو مستني يموت عشان يشوفه مرة تانية. فيرن بيقول إن كل الكرات دي ذكريات ومشاعر فين مش مستعد يسيبها، وهو فعلا عدى بحاجات كتيرة جدا في طفولته، وبجانب موت جيك أكيد في صدمات تانية في حياته لسه ما شفناهاش. بعد كده بنشوف ساحرة الصيد وهي بتواجه الساحرة المجنونة اللي اتجننت بسبب هوس القوى المرتبط بقلب الغابة، وهو بيضحك ضحكة شريرة. ساحرة الصيد بتفتكر فين وبنشوف غضبها في أقصى حالاته وبتقضي عليه. بعدها نرجع لفيونا اللي بتبص على ذكريات صحابها، وبنشوف إن جاري طفولته كانت صعبة، والال اس بي عندها لقاءات مع كائنات فضائية من كوكب فينوس، ومارشال بيتوبخ من أمه. بعد كده تشوف ذكرى هانتر وهو متعصب لأنها طنشت الاجتماع، وكل اللي نفسه فيه إنها تلم نفسها، وده رأي تقريبا كل الناس في السلسلة دي. فيونا بتبدأ تزعل من نفسها وفيرني يحاول يمنعها تكمل، لكنها تدخل ذكرياتها هي وتشوف نفسها وهي طفلة تايهة. وبعدين تشوف ذكرى سيمون وهو بيتفكك قدام عينيها، بتقول إن كل اللي بتعمله إنها بتأذي اللي حواليها وتنهار في العياط. أخيرا تطور حقيقي في شخصية فيونا، اعترافها بتأثير تصرفاتها وبالوجع اللي بتسببه لأصحابها وكمان لنفسها. المشهد ده كان قوي جدا، خصوصا بعد كل الغلطات اللي عملتها طول الموسم. بعدها بنرجع لمواجهة ساحرة الصيد والسحر المجنون اللي تعتبر من أحسن المعارك في تاريخ وقت المغامرة، وطبعا ساحرة الصيد هي اللي بتكسب. بنرجع تاني لكيك والدودة، وكيك كمان بتحصل على تطور في شخصيتها وبتقول بصوت عالي إنها حاسة إنها حاجة غير اللي المفروض تكونها، بس الدودة بتقول لها إنها بتحب قوتها، وبتغني أغنية عن إن الناس وذكرياتهم دايما بيتغيروا وإن العالم ده شبه الكيك لأن كل حاجة فيه بتتغير باستمرار، وكيك بتغني معاها وبتبدأ تتقبل نفسها زي ما هي. المشهد ده كان مثالي لحل مشاكل كيك في السلسلة كلها، والأغنية كانت جميلة جدا. بعد كده بنرجع لفيرن وفيونا بيقابلوا كيك والدودة، والدودة بتكشف إن وجودها هنا عقوبة وإنها وأخوها اتمسك، وهي اتنفت للمكان ده، ونكتشف إن أخوها هو البومة الكونية. ناس كتير كانت متوقعة إن أخوها يكون بريزمو، بس تقديم شخصية جديدة تخدم القصة بالشكل ده كان كتابة ممتازة. كيك بتقول للدودة إن البومة الكونية مات، بس الدودة بترد إن نوعهم شبه الأفكار وصعب يتقتلوا نهائيا، تكسر الذاكرة وترجع البومة الكونية للحياة في لحظة، والأخوين يتصالحوا في مشهد لطيف جدا. بعدها نرجع للنواة الكونية وبنشوف أوربو بيتكلم مع فين وهو على فراش الموت. البومة الكونية بترجع لجسدها تاني وبيطلب إنهم يسيبوا فين، وبيقول إنها اتقتلت عن قصد. أوربو يقول لها ترجع لشغلها، بس البومة الكونية تقرر تستقيل، ودي حاجة مش متأكد إنها ممكن لأن شغل عقوبة ممكن أوربو يعديها بس أشك. نرجع لفيونا والباقي، وساحرة الصيد بتقول لفيونا إن وقت الرجوع للبيت جه. فيونا تسأل كيك لو جاهزة تمشي، بس كيك تقول إنها عايزة تفضل هنا علشان فضولها تجاه المكان وكمان تجاه الدودة اللي واضح إنها هتبقى اهتماماتها العاطفية بعد كده. التلاتة بيحضنوا بعض، وساحرة الصيد بتشكر كيكو وتقول لفيونا إنها مش أداة مكسورة وإنها شخص رائع. ساحرة الصيد بترجع مع الساحر المجنون لأرض أو. بعدها بنرجع لأميرة الحلوى ومارسيلين وسيمون. أميرة الحلوى بتكشف إن أعضاء فين الحيوية بتفشل، وإن ممكن يموت في أي لحظة، وإن مفيش حل تاني غير إنهم يكلموا أم فين. الحلقة الجاية هي الأخيرة، ومش متأكد إن منوفا هي اللي هتنقذ فين فعلا. غالبا ظهورها هيبقى مشهد خفيف، والعلاج الحقيقي هيبقى على إيد ساحرة الصيد. بصراحة الحلقة كانت ممتازة وده باين جدا. أخيرا شفنا تطور حقيقي لفيونا وكيك وكمان ساحرة الصيد، ورجوع فيرن كان صدمة جميلة، وكمان تلميح فقدان جيك كان حاجة مجنونة. أتمنى نشوف المشهد كامل. أهم حاجات في الحلقة هي رجوع البومة الكونية وتحرير الفيلم من السجن. الغريب إن كل ده حصل وفين فائد الوعي، بس الجميل إننا نشوف قد إيه إن في ناس كتيرة بتحبه وعايزاه ومفتقداه، مستحيل يسيبوه فين يموت، وده لو حصل في الحلقة الأخيرة هتبقى حاجة مجنونة. أتمنى ده ما يحصلش، وإن سحرة الصيد تلاقي علاج تاني أو منوفة تدخل في الوقت الصح.
وفي الآخر كده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة، واشوفكم الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده جايب لكم ملخص الحلقة الأخيرة من الموسم الثاني من مسلسل فيونا وكيك. بس قبل ما نبدأ ما تنساش تصلي على النبي وتحط لنا لايك للفيديو وتشترك في القناة، ويلا بينا نبدأ. الحلقة الأخيرة بتبدأ بفلاش باك بنشوف فيه فين وهو بيتكلم مع أمه مينوفا جوه العالم الرقمي. فين بيطمن عليها وبيسألها عاملة ايه. مينوفا بتطمنه وبتقول له انها بقت أحسن وتشكره على اللي عمله مع البراغماتيس. بوب يمدح شجاعة فين، وفين يرد ويقول له انه مستعد يعمل اي حاجة علشان يحمي بيانات امه. مينوفا بعدها تفاجئ فين وتقول له انها ظبطت له ميعاد مع أميرة الحلوى، وبتأكد له ان المرة الجاية الميعاد حقيقي مش روبوت متناكب. فين يرفض فورا ويشرح لها انه اصلا مرتبط، ويحكي لها عن ساحرة الصيد ويقول انها موجودة عبر عوالم مختلفة ومش عايشة الحياة التقليدية وما عندهاش موبايل. مينوفا تقلق وتقول له انها حاسة انه بيضيع شبابه وكانت نفسها يكون معاه حد يعيش معاه اللحظة، يرقصوا سوا وياكلوا ويستمتعوا بالحياة. فين يحاول يطمنها رغم انها تعترف انها اصلا نسي طعم الاكل. بعد كده القصة بترجع للحاضر في ارض فين بيكون على وشك الموت ومحوط بيه روبوتات مينوفا، ومعاهم أميرة الحلوى وناس كتير. أميرة الحلوى تصر إن فين لازم يفضل عايش بأي تمن، وتعرض فكرة إنها ترفع وعيه وتحطه في جسم آلي دايم يعيش بيه للأبد زيها وزي مارسيلين. مينوفا تتردد وتقول إنها كان نفسها يكون عندها وصية لفين وهو لسه عايش، بس تعترف إنها كل مرة كان بيكتب وصية كانت بتحرقها. الروبوتات بتعثر على تابوت تقني، وأميرة الحلوى تعلن إن سواء العملية نجحت أو فشلت فهي أحسن من إنهم يسيبوا فين يموت طبيعي. بعد تجربة بسيطة تعلن لمملكة الحلوى إن النهارده هو آخر يوم في حياة فين الإنسان. في مكان تاني جاري ومارشال يوصلوا لسويت سبوت ويتصدموا لما يلاقوا المكان مدمر بالكامل، وده بسبب الانهيار اللي حصل لفيونا في الحلقة اللي فاتت. جاري بيبقى مكسور وغضبان ومقتنع إن كوين هي السبب. فيونا توصل وتعترف بالحقيقة وتقول إنها هي اللي عملت كده، ما كانش قصدها بس فعلت السيطرة. تتوصل لهم يديها فرصة تصلح اللي حصل، بس هما ما يردوش ويسيبوها ويمشوا. بعدها بشوية فيونا تسمع بالصدفة كلام بين هانتر وفينولا. فينولا تعترف إن اللي وجعها بجد مش الغيرة، لكن إنها كانت فاكرة إن فيونا ممكن تبقى صاحبتها، بس اللي شافته خلاها تحس بخيبة امل. فينولا تبقى تايهه ومش عارفه هي عايزه ايه بالظبط. في نفس الوقت ساحره الصيد بتكون محبوسه في الفراغ بين العوالم بعد ما كريستالة البابا بتاعتها اتكسرت. الساحره تسخر منها وبتقول لها انها كده كده مش هتعرف تطلع، لكن ساحره الصيد ترد بثقه وتقول لها انها عارفه طريق تاني. تربط نفسها بالبذور السحريه اللي كانت زرعتها في ابعاد مختلفه، وتبدا تجبر جسمها انه يعيد تكوين في عوالم تانية وتظهر في عالم ورا تاني. مره تبقى نسخه وردي ومغطيه فطر ويهجم عليها مصاصين دماء، مرة تطلع تحت المية بزعانف وتفصل فورا، مرة تظهر في عالم مزرعة وولد يندهها ماما فتخاف وتهرب. كل مرة تفتكر انها رجعت الارض وتكتشف انها في عالم مزيف، تسيب الجسم وتمشي. ومع كل محاولة احباطها بيزيد. السحرة تفضل تسخر منها وتقول لها انها عمرها ما هتوصل. نرجع لارض الناس كلها متجمعة حوالين فين وهو بيموت. أميرة الحلوى لسه مصممة ان القرار الصعب انهم يحطوه في جسم آلي. بلاتر يحذرهم ان في احتمال روح فين تضيع للابد لو الرفع فشل. سيمون يعترض ويسأل هل ده انقاذ ولا لعب في معنى الحياة. فجأة حراس الموز يعلنوا وصول اقرب حد لفين، وهو نيبيتر اللي يدخل ويجري ويرمي تفاحة هولندية في وش فين وهو فاكر انه كده بيساعده. أميرة الحلوى تشرح الخطة النهائية، وعي فين هينتقل لجسم آلي لا يمكن تدميره، وبيمو بيبدأ يعيط. في نفس الوقت ده ساحرة الصيد بتوصل للحقيقة. القلب كان مجرد وسيلة، ومن غير جسمها الأصلي مش هتعرف توصل لأرض لوحدها. تلفنا الساحرة وتطلب منها تساعدها. الساحرة في الأول تتهرب وتسخر، لكن بعدها بلحظات هدوء تعترف إنها لسه حاسة بحاجة ضعيفة جدا، نبض قلب بعيد. الاتنين يمسكوا إيد بعض ويركزوا طاقتهم السحرية سوا. الطاقة تندمج وتفتح قدامهم بوابة نور. وفي أرض فين حالته بتسوء أكتر، والناس اللي بتحبه متجمعين حواليه. ده يغنوا له، وفي نفس اللحظة بيحطوه جوه تابوت تقني. فجأة أميرة الحلوى تحس إن في حاجة غلط، تصرخ بأعلى صوتها تطلب يوقفوا العملية فورا. مارسيلين تجري وتساعد في فتح التابوت، وأول ما بيفتح بيظهر ضوء أخضر قوي. من جوه الضوء ده تطلع ساحرة الصيد ومعاها الساحرة. ساحرة الصيد تشوف فين وهو بيموت تجري عليه فورا، تحط إيديها عليه وهي حاسة إنه بيضيع منها، تحاول تديله حياة وتصرخ وتقول إنها محتاجة حياة أكتر. بيمو يقرب منها ويعرض حياته، لكن ساحرة الصيد بترفض. بعد كده تمد إيديها جوه عقل فين، دراعها بيبدأ يوصل ويتفرع يمتد عبر الأكوان المتعددة كلها. في كل عالم كانت عدت عليه قبل كده. كل نسخة من ساحرة الصيد تصحى تمد دراعها وتبع طاقة حياتها. كل نسخ ساحرة الصيد في كل الأكوان تضحي بنفسها وتتحول لنور وتصب وجودها كله جوه فين. فروع ملونة تطلع من دراعها وهي بتدي فين كل اللي عندها. واحدة واحدة النسخة التانية تختفي وطاقة حياتهم تدخل جوه جسم فين. فجأة جسم فين يستقر. فين بيبدأ يعيش بس في حاجة ناقصة. الناس تفرح وتهلل. أميرة الحلوى تقع من شدة الارتياح وتعيط، تقول إنها كانت هتضيعه. مارسيلين تمسكها وتطمنها وتقول لها إنها محتاجة ترتاح شوية، لكن منوفا تقف ساكتة وتفهم الحقيقة. وعي فين ما اترفعش، جسمه بدأ يعيش بس روحه مش موجودة. في نفس الوقت في مكان بعيد تيك قاعدة مستريحة في الأندر جروث مع دودة الكرم، بتحس براحة لأول مرة وبتقول إنها مبسوطة إنها مش مضطرة تعيش تحت ضغوطات أو مسميات. فجأة ساحرة الصيد تظهر قدامها وبتقول لها إن فين محتاج فيونا.
كيك تختار صاحبتها من غير تردد. كارما بتقول لها انها مش لازم تختار طريق واحد. كيك توعدها انها ترجع تاني وتمشي ورا ساحرة الصيد. نرجع لعالم فيونا تواجه امير اللهب، وامير اللهب بيقول لها ان فينولا طلبت مسافه. فيونا فجاه تفهم انها كانت بتيجي وراه لاسباب غلط، مش عشان هو مناسب لكن عشان كانت عايزه اي حاجه تنجح. تزقه بعيد بهدوء وتقول له ان احنا مش مناسبين لبعض. في اللحظه دي كيك توصل وتجري على فيونا وتقول لها ان فين بيموت. تقول لها تدخل القبعه تدور على اي دليل. فيونا تلمس راسها وتدخل جوه وعي فين. توصل لارض الخيال وتقابل بلامي باجل ويقول لها ان اللي هي فيه ده مجرد السطح، وان فين الحقيقه اعمق من كده. فيونا تمشي ورا كلامه وتتخيل نفسها بتتقدم لقدام وتنزل اعمق واعمق، وفي الاخر توصل لمساحه فاضيه وتلاقي فين قاعد لوحده. فين يعترف انه حاسس بفراغ وتايه وحاسس ان محدش بيحبه زي جيك ما كان بيحبه. فينا تقعد جنبه وتقلبه بهدوء من قلبها، تقول له ان ساحرة الصيد بتحبه بجد حتى لو مش بتعرف تعبر، لكن دايما بتحارب علشانه وخايفه تخسره. وبتعترف هي كمان بغلطاتها وبتقول انها اتعلمت انها مش لازم تصلح كل الناس ولا تفرض نهايات سعيده. كل اللي عليها انها تسمع وتفهم وتكون موجوده. فين يبتسم اخيرا ويمسكوا ايد بعض، وفي الحقيقه فين بيصحى. فين يفوق في ارض وساحرة الصيد تبقى مش مصدقه نفسها من الفرحه. فين بيبتسم ويبص لها ويقول هو انت عملت حاجه في شعرك. تضحك وتبوسه وكله يفرح ويهلهل. مارسيلين تاخد تاج اميره الحلوى وتحط على راس بلاتر. السويت سبوت يتبني من جديد وكلهم يتجمعوا هناك. الحياه تبدا ترجع لطبيعتها واحده واحده. كيك تعتذر لام كرون ويقرروا يفضلوا صحاب. جاري ومارشال يرجعوا البيت ويقبلوا اعتذار فيونا. ساحرة الصيد تاخد دور ارشادي وتساعد الناس يفهموا القلب. فين يبدا يصلح نبتر وجاري يعمل الخبز ومارشال يعزف موسيقى مع ملك الجليد. فيونا وفينولا يتصالحوا وفينولا تسند راسها على كتف فيونا. وفي اخر مشهد فيونا ماشيه في الشارع تقطف ورده وتحطها في شعرها. تدخل شارع مقفول وتلاقي لافته مكتوب عليها تعدي ناحيه الكوخ. الكلمات دي كان فينوس قالها لايل الزمان. فيونا تركل الحاجز وتفتح قدامها مجال اخضر واسع. كيك تنط عليها ووراهم هانتر وفينولا. فيونا وفينولا يجروا سوا ماسكين ايد بعض وبيضحكوا مستمتعين. وفي نفس الوقت مارشال يغني في مكان عام وفجاه يظهر هانسون ابادير والد مارسيلين ويشكره على الاغنيه ويطلب منه دقيقه من وقته وينتهي الموسم على كده. بس كده اشوفكم الفيديو الجاي والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.